صباح الخير عليكم. اليوم غادي نشرح لكم لي بلان دان immeuble à 3 niveaux. فيه rez-de-chaussée plus 2 étages. Les 2 étages ils sont identiques. Les 2 étages pour l'habitation qui sont identiques. Donc هاد l'immeuble la superficie ديالو سي 90 متر كاري. عندنا 9 متر على 10 متر. وفي الرez-de-chaussée عندنا مغازان pour le commerce. عندنا مغازان pour le commerce. وعندنا هنايا عندو 3 هاد l'immeuble عنده 3 ميطويان. 3 ميطويان. دونك كنقولوا immeuble ولا construction ولا habitation. عندها هاد l'habitation عندها 3 ميطويان. عندها قلنا في الرez-de-chaussée عندها مغازان pour le commerce, une grande magasin pour le commerce. عندها 2 entrées على la rue principale لأن عندها 3 ميطويان. عندها 2 ouvertures, de grandes ouvertures. المغازان 2 grandes ouvertures. وعندها لي تواليت جاو فوق من دوزيام فولي تاع لاكاج ديال ليسكاليي. عندها لاغين دو فونتيلاسيون اللي هاد لاغين غتبقى في بلاصتها في ليطاج. دونك هذا لاغين دو فونتيلاسيون غتبقى في بلاصتها في ليطاج. دونك كما قلنا هاد لابيتاسيون فيها 90 متر كاري كوم سوبرفيسي. وعندها 9 متر على 10 متر. وعندها اون سول فاساد. عندها اون سول فاساد. هنا سي لونطري برينسيبال و لا كاج ديال ليسكاليي سي لا مونتي. و لونطري برينسيبال سي بار ايسي في ليطاج. عندنا لونطري برينسيبال جات هنايا. دونك نعاود لكم ليكسبليكاسيون. سميتو عندنا هنا المدخل الرئيسي كيتسمى المدخل هذا كيتسمى المدخل الرئيسي. وهادو كيتسموا السلالم اللي كيطلعوا للطابق الثاني. وهذا سي بالعربيه سي محل تجاري كيتسمى محل تجاري. وهذه مكان التهويه. هذه لي طواليت ومكان التهويه بالعربيه. هادو ابواب تاع المحل التجاري. دونك هذا سي المدخل الرئيسي. وهادو السلالم كيطلعوا حتى لهنا وهنايا. هذا بالنسبه هاد البنايه كنسميوها بالعربيه بنايه اللي فيها 9 متر على 10 متر. وفيها واجهه واحده. فيها واجهه واحده اللي كتطل على الشارع. واجهه واحده. دونك هذا بالنسبه لهاد البنايه. هاد البنايه ولا كنسميها كما قلنا بالفرنسيه سي كونستركسيون. هذا سي البلان ديال الريد-شوسي. البلان ديال الريد-شوسي. دابا غادي نشوفوا. قلنا هنايا في الريد-شوسي هنايا لو هول ديال لونطري برينسيبال. لو هول سي عندنا 2 متر ولا كنسميوه البهو. عندنا فيه 2 متر. وهنايا هنا سي السلالم كما قلنا بالعربيه. هنا غادي نشوفوا دابا ندوزو ليطاج ملي كنطلعوا باغ لاكاج ديال ليسكاليي. هادو لاكاج ديال ليسكاليي كيبانوا ديال اللي طالعين دوزيام ايطاج. دونك كنكتبوا بروميير و دوزيام ايطاج لانهم يي سون ايدونتيك. بروميير و دوزيام ايطاج. برومييرمون عندنا لي 3 ميطويان. دونك عندنا واحد لاكور بويسكو عندنا 3 ميطويان. قلنا واحد لاكور هنايا. هاد لاكور اللي فيه 4 متر على 3 متر. اللي فيه 4 متر على 3 متر. هاد لاكور بور باش يدخل لنا بلوس ديكليراج اي بلوس دو فونتيلاسيون لابيتاسيون. دونك هاد لاكور حيت عندنا 3 قلنا حيت عندنا 3 ميطويان. دونك هنايا على لونطري برينسيبال كنلقاو ان صالون اللي فيه 5 متر على 3 متر 60. اللي فيه 5 متر على لونطري برينسيبال. فيه 5 متر على 3 متر 60. قبل ما ندخل لكم هنا. دونك هاد لابيتاسيون فيها واحد البروز هنايا ولا كنسميو كونسول ولا بروز اللي خارج. هنايا تستعمل خارجي كوم ان بالكون. وهنا هاد لا بارتي جات خارجه وبارتي جات داخله في لو صالون ديال هاد الكونسول. هاد البروز بارتي جات خارجه كتسمى خارجيه وبارتي كتسمى داخله داخله في لابارتمون. دونك هنايا لو صالون فيه 5 متر هنا على 3 متر 60. فيه 2 غروند اوفرتور اللي فيهم 2 متر. 2 متر هاد لي زوفرتور. دونك عندنا هنا واحد لا شومبر
اللي فيها 3 متر 40 على 3 متر 20 وفيها انا لاكسي للبالكون وفيها اون اوفرتور قد لي زوفرتور فيها 2 متر هاد لوفرتور. دونك هنايا كنلقاو هنايا هاد لا شوم هاد لا كويزين على لونطري كنلقاو هنايا لو صالون محلول ما فيهش دي بورت ولا هول. كاين صال دو بان صال دو بان جا فهاديك هذيك لاكان بقات في بلاصتها. دونك الصال دو بان جا هنايا باش تبقى جا صال دو بان هنايا ولاكان تاع الغيت شوسي بقات في بلاصتها. دونك هنا الصال دو بان فيها 2 متر 80 على 1 متر 20. هذا سي لو هول. هنا كاين ان سيجور تا هو ما فيهش دي زوفرتور وكيطل على لا كور. عنده دو غروند اوفرتور فينيتر اللي فيهم 1 متر 60 وهنا 1 متر 60. دونك 1 متر 60 1 متر 60 وهو فيه هاد السيجور فيه 5 متر على 3 متر. جا عنده ما عندوش دي بورت كله محلول على لو هول على لو صالون. دونك وهنايا دونك ليكليراج ديال هاد لا بارتي كيدخل on va l'utiliser ici ou l'éclairage ou la ventilation qui entre par ici غادي يكون في tout l'appartement. donc l'éclairage parce qu'il n'a pas des il n'y a pas des ouvertures ici ما كاينش دي بورت ما كاين il n'y a pas de portes هنايا لو صالون et le séjour. دونك هنايا كاينه قلنا لا كويزين اللي عندها ان غون ان فينيتر اللي فيها 2 متر اللي خارجه لاكور وين بورت لان كنستعملوا هاد لاكور. بالنسبه غادي نعاودها لكم بالعربيه. دونك هذا سي هذه الغرفه الرئيسيه اللي فيها 5 متر على 3 متر و60 وفيها نوافذ هذا الشارع الرئيسي. وهنايا غرفة النوم اللي عندها البالكون ولا قلنا لان هذا البروز عندنا 1 متر تستعمل ان بارتي كنا خارجيه تستعملت بالكون وحده وان بارتي دخلت في لو صالون. هنايا عندنا لا كويزين اللي فيها كنقولوا غرفة الاكل اللي فيها 3 متر 40 على 3 متر و20. هنا السيجور جا مقابل مع اون باراليل مع لو صالون محلول على لو صالون واللي فيه 5 متر على 3 متر تقريبا. القياس ديال هذا مع هذا تقريبا متقاربين. هذا 5 متر و 5 متر على 3 متر و60 وهذا 5 متر على 3 متر سيجور. دونك هذا كتسمى الغرفه الرئيسيه وهذه سي الغرفه الثانويه اللي كتطل على لاكور. هذا سي البهو اللي محلول باش كيدخل لينا التهويه والضوء للشقه. هنايا كاين سميتو صال دو بان اللي قلنا فيها 2 متر 80 على متر 20 وفيها هذا مكان هذه لاكين دو فونتيلاسيون هي مكان التهويه بالنسبه لهذا. وهنا سي لو هول. هذا سي كنا هاد لابارتمون بروميير و دوزيام ايطاج سون ايدونتيك سوف الدوزيام ايطاج ما فيهاش هاد الباب. دوزيام ايطاج ما عندهاش الباب لان ما دوزيام ايطاج غير كنطلعوا على لاكور ما لاكور كنخرجوا ليه غير في البروميير ايطاج. دونك لاكور كنستعملوه في البروميير ايطاج مي الدوزيام ايطاج عندنا ما كاينش. عندنا غير النوافذ لي زوفرتور لي فينيتر لي فينيتر اللي هما النوافذ اللي كيطلعوا على لاكور. ما عندناش ان بورت في الدوزيام ايطاج. دونك في الدوزيام ايطاج لو بلان ديال الدوزيام ايطاج ايدونتيك او بلان ديال بروميير ايطاج. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لسميتو. فهذا غادي نكمل لكم لا بارتي اللي بقات في الفيديو الماجي.